قول لي، 10/9/1995، شكون اللي تزاد في هذا النهار؟ 10/9/1995. اي، تزاد داك اللاعب ديال الانجليز جاك غريليش، وحتى داك الحارس ديال لبنان مصطفى مطر، وديك الممثلة الهندية ابرانا داس. عرفتي فوتي، دابا هادو اللي تزادوا في 10 في شهر 9 راه عندهم داك البرج ديال العذراء. كتلقي قلوبهم حنينه وكيعرفوا يخططوا وينظموا حياتهم، وما عندهمش مع صحاب التخلويط والكذوب، عندهم مع direct. ياك بعدا الحاج، عرفتي بلا ما عندوش مع صحاب التخلويط. اي، وصبارين. ولكن مع بحالك انت كيتقاضى ليهم الصبر. فتيحة، مالك عاوتاني؟ مالي عاوتاني؟ انت عارف كاع اش واقع في هذا النهار وما عرفتيش هذا النهار عيد ميلادي. وراني عارف، شكون قلت ما عارفش؟ راه حيت عيد ميلادك خاصني ندير لك مفاجاة وندير راسي ما عارفش، ولا لا؟ الله يجعلني نتيق. فتيحة، دابا انت شحال في عمرك؟ 25. بالعطال ولا بلا عطال؟ 29 الحاج. وبالحدوده؟ 30. تبارك الله. الحاج، فين هو ال cadeau ديالي؟ cadeau؟ اي، ال cadeau كاين. اش كنتي قلتي لي باغا فتيحة؟ وانا قلت لك الحاج. انت عاودي قولي، ما تحشميش. هذاك اللي كيبغيوه كاع العيالات، اللي مدور ولونه صفر. كيبغيو كاع العيالات مدور ولونه صفر. ما طلبتي على الموجودة فتيحة، كاين انا شتي. شنو هادشي الحاج؟ كضحك عليا؟ مالو؟ ها هو مدور ولونه صفر. وهذا كيتلبس الحاج؟ مالو؟ تقدري تلبسي، تقدري تاكلي كاع، ما عندكش المشكل. هاد عليا رومانسية ديال والو. فتيحة، فتيحة.